السلام عليكم البنات، السلام عليكم ميمات متتبعاتي الغاليات. اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم كاملين تكونوا فرحانين وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. نهار جديد وروتين جديد كله طاقة ايجابية وكله حماس. نتمنى يعجبكم وتكملوا اختي معايا حتى الاخير. وما تنساونيش حبيباتي من داك ال like ديالكم وكومونتيرات ديالكم الزوينين والدعوات ديالكم. شكرا لكم بزاف بزاف على الدعاوي ديالكم الزوينين اللي كتخليو في القناة ديالي. واللي اول مرة كتشوف قناتي كنقول لك اختي مرحبا بك، اختك فاطمة الزهراء. الا قبلتي على المحتوى ديالي البسيط والمتواضع كنقول لك مرحبا والف مرحبا. اشتركي اختي معايا في القناة وانضمي لعائلتنا الصغيرة. المهم البنات غندير لكم هذا الفيديو. المهم غنقول لكم كي دوزتوا بعدا عيدكم، كي دوزتوا هاد العواشر، سافرتوا اختي ما سافرتوش؟ حنا غير الدار مشينا فين مشينا، المهم غير هنايا هكا الناس اللي قراب قراب. المهم دوزنا واحد اليومين هكا اللي زوينة ورجعنا عاوتاني للعادي، ايام طبيعية. حيت هاد العيد سبحان الله العظيم داز عادي، ما فيش شي حاجة مختلفة، يعني صراحة مهم بحال نهارات كل النهارات. وخا في داك النهار ديال الفرحة ديال العيد صراحة كنمشيو عند بعضياتنا، مشينا للمصلى وداكشي، ولكن ماشي بحال الاعياد الاخرين بصراحة. باش من زعما بالنسبة لي انا جاني ماشي بحال الاعياد الاخرين. المهم اختي كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف. بنات تدخلوا عندي جداد، الله يخطيكم والله يكبر بكم. هنا البنات بديت معكم الروتين بالتسياق. المهم حتى فطرت وهكا وجمعت شوية المهم الدنيا وخملت، عاد بديت معكم اختي التسياق. المهم عندي الدار هكا فيها داك الحبارات وداكشي. هذا الفيديو اختي كانت عندي هنايا لاله النفيسة. المهم غندير شوية ديال الرفيسه. هنا البنات كنت مضغوطه هذا النهار، غنشارك معكم غير مقتطفات اختي من الفيديو. هنا كانوا عيطوا لي على غفلة، مشيت كنجري البنات. كانت الوالدة ديالي قالوا لي شكون الله طلعوها للطبيب هكا، هكا مرضت واحد المرضى خايبة. المهم على الصباح ما وقع لها، طاح لها ال tension وطلعوها للطبيب. المهم مشيت كنجري عندها، جيت معطلة وكما كتشوفوا فجيت معطلة. اول حاجة درتها هي دخلت للكوزينه. المهم كنجمع بالزربه بالزربه حيت عندي واحد الضيفه، عندي نفيسة البنات في الدار راكو عارفه ما جاتش. المهم مشيت بقيت مع الوالدة حتى لديك جوايه 3 عاد جيت، باش ما نكذبش عليكم الدار كلشي بقى كلشي مرون. ولادي بقاو المهم هنايا في الدار. ياسمينه جات من المدرسة وداك الشيء. المهم حاولت مسكينه تخفف شوية وتجمع شوية، ولكني ماشي بحال صافي. هنا جيت كنجري حيت عندي مرا، المهم راكو عارفين النفيسة ومفاتحه مسكينه والده بالفتيح داكشي. علاش جيت هكا باش نوجد الغدا وداكشي، راكو عارفين ما كتقدش تتحرك من بلاصتها. جيت بالزربه جمعت هكا اللي قديت ما نجمع هكا زرب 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 وصافي. ضربت واحد السيقه خفيفة ظريفة. راكو عارفين دابا ملي سخن الحال ضروري من داك فعوض ما تشطبي كتسيقي صافي. هنا كما كتشوفوا كنوريكم جمعت الدنيا وداك الشيء. راه كنت كنفرش لها هنا في الصالون، راه غير فين بغيت نسيق جمعت كلشي وداك الشيء. المهم هنا راه كنت اول حاجة من بعد ما اول حاجة قبل ما نسيق دخلت هكا نصبت اختي شوية ديال الرفيسه. المرة الجاية ان شاء الله نشاركها معكم بالتفصيل. المهم دابا غير الحال عندي مزروب وخلاص. في العشية غادي تجي عندي واحد الضيفه. المهم عندي مرات لوسي نفيسة وغادي عندي مرات لوسي تطلل عليا، فهمتوا البنات؟ المهم داكشي علاش كنزرب البنات قدر الامكان. اول حاجة درت الرفيسه طيب. المهم درت الدجاج شوية د العدس شوية د الحلبة، درتهم هكا محلولين ببعضياتهم، ما درتهمش في ديك الكميميسه ورديتهم كيطيبوا، لا درتو كلشي هكا وجمعت البصله وشوية ديال الثومه الحلبة كما قلت لكم العطريه راكو عارفين مسكين جبير اللي بزار صافي. والدجاج وشديت على كلشي دقه واحدة صافي. هنايا البنات وحكيت مطيشه. المهم درت لها مطيشه البنات باش كتجي ديك المريقه خاطره، شحرتهم مزيان مزيان ومرقت عليها ورديتها طيب. هنا البنات كنت عجنت عاوتاني هاد الملوي ديال الرفيسه. كنديرونا بهاد الطريقة هذه البنات، كيجي بحال التريد، يعني ما كيجيش معجن وكيجي طايب. المهم كنبقى ندير وحيده هكا كنحلها على وحده. المهم كنصوبها مزيان مزيان. هنا كنوريكم البنات يدي بقوة عندي بقوة الخدمة طايبين وصبعاني طايبين، وكنقيسهم هكا بداك السخونيه كيتفرعوا. المهم هنايا كما قلت لكم هنايا كندير وحيده وكنطيب شوية، كنقلبها وندير عليها عاوتاني الاخرى، وانا غادي بحال هكا كما كتشوف. دابا هنايا هاد الفوقانيه غنزيد عليها وحده اخرى ونقلبها عاوتاني على الظهر ديال المقله وكطيب. شوفوا البنات كيفاش كيجي هاد الملوي هذا اولا هاد المهم التريد ولا كل واحد كيفاش كيقول مسمن ولا كل المهم الملوي ديال الرفيسه وصافي. صافي هنا البنات رديتهم هنا كلشي طيبته بالزربه بالزربه، حيت البنات اول حاجة جيت دخلت حيت جلابتي رديت الرفيسه ديالي طيب هي الاولى. وصافي. ودزت هنايا كنطيب الملوي. المهم وعجنت الملوي وخليته كنطلق في البلاصة البنات، ما خليته لا يرتاح لا حتى شي حاجة. كما كتشوفوا غير عجنته ووليت عاوتاني كورته هكا كويرات كويرات صغيورين، ومشيت نسيق ونجمع. جيت لقيت الملوي هكا نطلق معايا باش ما تعذبتش هكا في الطليق ديالو. صافي اختي، وهنايا دزت طيبته. شفتوا البنات راه بالزربه بالزربه. وغادي ندير واحد الكيكه البنات. المهم غادي نتغداو هو الاول. جات مرات لوسي لقاتنا يلاه كنتغداو. المهم تغدات هي معانا. المهم مشيت جات مغديه. المهم غير لقاتنا هكا في الطبلة ديال الغدا. المهم انايا حطيت البنات الفيسه هي الاولى، درت لها هنا دوك الكبيدات وداك الشيء. المهم راكم عارفين. وصافي درت لها واحد نصيص ديال البيض، حيت ما عزيزش عليها البيض قالت لك بزاف. داكشي علاش درت لها غير واحد نصيص ديال البيض. وغادي ندير لها واحد، المهم غنحط لها الغدا ديالها هي الاولى حيت تعطلت عليها هذا النهار بزاف وجيت كنجري. المهم هي باش نسبقها هي الاولى. صافي هنا البنات جبت البلاطو. المهم غادي ندير لها هنايا كويس ديال الماء. المهم راكم عارفين حطيت لها غديوه ديالها تغدى هي الاولى. وعاد عاوتاني جا راجلي. المهم كان ما كاينش، جا راجلي وداكشي وتجمعنا عاوتاني حطينا لينا هنا البنات. عمرت معاها اتاي حيت البنات كتعجبنا اتاي مع الرفيسه. المهم شكون اللي كيعجبو اتاي، شكون اللي كيشرب اتاي مع الرفيسه؟ انا كتعجبني البنات اتاي مع الرفيسه، داكشي علاش. المهم هنا كما كتشوفوا غادي ندير حتى لينا عاوتاني، غادي نحط لينا طبيصيل عاوتاني. المهم كتجي في القصعه وداك الشيء. المهم قاد داك الشيء، ولكن انا هاد النهار بقوت الزربه والتلفه البنات والخلعه. المهم كلشي تخلط عليا هاد النهار، راكو عارفين. عرفتي الفشله جاتني الفشله فاش عيطوا لي قال لي راه في الطبيب. المهم مشات عند اختي، كنت انا غنهبط عندهم الطبيب ساعة. المهم دوزوا لها وشراو لها الدواء وجابوها للدار. مشيت انا عندها غير للدار وصافي، جلست معاها شوية. المهم طمنت عليها شي شوية وعاد جيت كنجري. المهم راكو عارفين. المهم الله يشافيها ويشافيها الجميع يا ربي. وصافي انا حطيت الطبيصل ديالنا عاوتاني. المهم داكشي بسيطة البنات، ما درتش شي حاجة. المهم غير بالزربه داكشي راكو عارفين ديال اخر لحظة. المهم 3 د العشية راكو عارفين شنو غتوجدوا فيها. هنا البنات كنت كندير كيكة وساعة ما تصورليش هذا المقطع. المهم هنا درت البنات كاس الارب ديال سنيده وكاس الارب ديال الزيت. المهم كما غادي تشوفوا حيت داك عندي غير الكاس الصغير راه كيهز كاس الارب ديال العنبه، وداك عصيري. المهم الكاكاو وقبيصه ديال الملحة فانيا. المهم راكو عارفين شنو كديروا في سميتو. درت هنا حتى القهوة باش كتجي شوية من السما بالقهوة. ساعة هاد العصير ديال الفريز ما كيجيش به صراحة كيكة مزوينة، واخا جات منفوشه وهشيشه وكلشي، ولكن ما كتجيش داك المذاق بحال ديال البنان مثلا، بحال ديال الفاني. المهم كيجي احسن. انا المهم كل واحد وكيفاش الذوق ديالو. صافي هنا البنات خلطت ديك الكيكه بالزربه بالزربه، ودزت هنا يا اختي باش ندير هاد الخمارات. وهنا البنات غادي حتى كنصوب الكيكه ديالي. هنا كنت كندير البنات الكراميل باش نصوبو في الكيكه، ساعات تحرق لي. صافي وليت درت اختي بالناقص. راكو عارفين الزربه والطيره المهم والعيا وكلشي مخلط عليا انا في هذا الفيديو هذا. صافي هنا كما شفتوا درت جوج خمارات كما شفتوا، وواحد نصيص كان مازال لي. وصافي غادي نبقى ندير الطحين بالتدريج. المهم عينكم ميزانكم. انا ديما كنخدم البنات عيني ميزان، ديما البنات كنقول لكم انا كنخدم تقريبا عيني ميزاني، خصوصا فاش كنكون مزروبه ما نقول لكمش. صافي هنايا البنات المهم درت كندير الطحين، غنبقى نخلط وصافي. وعندي هنا البنات تما مخلط داك شوية ديال الزبيب، شوية ديال الكركاع، شوية ديال الكاوكاو والنواه. المهم خلطت غير واحد شوية. المهم تقريبا معلقه ونص، معلقه ونص. المهم خلطتهم بعضياتهم وغندير نزوق بهم الكيكه من الفوق هنا باش كتجي هاد الكيكه البنات اللي زوينة بالمكسرات. اللي عندكم هكا المكسرات بالزايد ديروهم. انا صراحة عندي غير شوية داكشي اللي عندي في الدار قضيت به، ما جات حتى شي حاجة من الحانوت صراحة، جيت داكشي اللي كاين عندي في الدار. المهم حاولت نصوب به طبيله هكا. وصراحة مرات لوسي اللي جات ماشي شي وحده اللي برانيه. المهم تبارك الله واحد السيدة اللي واحد الانسان اللي متواضعة وداك الشيء راكو عارفين. الانسان فاش كيكون المهم عادي، المهم ماشي شي واحد براني وكيقبل عليك كما نتيا. والحمد لله ما كيجي عندي غير اللي كيبغيني، هادشي اللي كاين. صافي هنا كما قلت لكم صوبت الكيكه. غادي ندرت شوية ديال الطحين البنات في هاد المكسرات هادو باش ما كديروا الطحين باش ما كيهبطوا لكمش، واخا كيكون الخليط خفيف. المهم شوفوا البنات بقوة الزربه ما ديوش عليا، بقوة الخليط اللي كيكون خفيف ما كيهبط لكمش دوك المكسرات ديالكم في داك الكيك. الا ما درتو لهمش الطحين دغيا دغيا غيهبط. المهم هنايا غير درت غير ديك الساتوله، المهم ديك اللي كتهبط دغيا بلا يدها بلا حتى شي حاجة. المهم هذا الفيديو برعاية الزربه يا اختي. صافي البنات هنايا خويت لها داك الوسط ديالها، هكا بقيت كنحيد هكا. المهم كنوزع داكشي للجناب باش ما كتجيش ديك الكيكه هكا مبوقه من الوسط، اولا المهم منفوخه من الوسط، كتجي مقاده. وهنا البنات غربلت داك المكسرات هكا من الطحين باش كيبقاو ملبسين غير بداك الطحين غير شوية، باش ما كتجيكمش الطحين هكا بزاف في داك الكيكه. وصافي هنا غادي نمشي نشعل الفران، حيت البنات انا الفران كنشعلو حتى كنسميتو، حتى كنسالي الكيكه ونحطها هكا على جنب باش كترتاح واحد 2 دقائق بما سخن الفران باش كتجي هي هذيك. صافي هنا البنات غادي نحط الصوينيه ديالي، غادي ندير بدرت البريد ديالي، المهم الكويسات داكشي، ودرت هنا شوية ديال الزبدة البلديه، المهم الزيتون، الزيت، المهم داكشي اللي عندي البنات. المهم قديت به شوية زيتون ابيض، وهنايا البنات زويته. ايوا صافي البنات، المهم داكشي اللي قسم الله. هنا كانت مازال البنات الحلوة كما كتشوفوا، درت هنايا شوية ديال الحلوة والفقاصه البنات. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات. المهم كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف على التتبع ديالكم. المهم فيديو خفيف ظريف اختي ومزروب. هنا البنات راه كنت خلطت الحرشه السميده باش غادي ندير هكا حريشه. ايوا صافي باش غادي نقادوها كطبيله خفيفة ظريفة، وغادي نمشيو نجلسو كنشربوا داك كويس ديال اتاي. ايوا صافي كل نهار اختي ورزقو، كل نهار وشنو كيكتب. المهم هي الانسان يتجمع على واحد ديال الضحك والنشاط والتفواج، هذه اهم حاجة. المهم رديت هكا المقيله ديالي تسخن، غنقرص هكا اختي الحرشه ديالي واتاي. المهم غادي نعمر اتاي، وغادي المهم غادي داكشي بسيط البنات الاكثر اقصى درجه، حيت اختي راكو عارفين الزربه ديال هذا النهار والخلعه وكلشي تخلط عليا. الله يحسن العوان، راكو عارفين البنات فاش كتسمعوا شي خبار ماشي هو هذاك. المهم شوفوا البنات، تشوفوا غير بقوة داكشي بكل تواضع كنشاركو معاكم، راه بلا بريستيج حتى شي حاجة. داكشي اللي كنقديتو معاكم هو هذاك النهار، ما قديت زعما ما حاولش كنحط السميده شوية في التبصيل نبقى نقاد معاكم اختي كلشي بيدي كلشي. المهم هي نوجدو داكشي هكا دغيا دغيا ونمشي نجلس هكا مع الضيفه ديالي اولا الضيفه ديال الضيفه ديالي. المهم تبارك الله ضيفه عندي وكنجيو عندها الضياف راكو عارفين نفيسة ضروري كيجيو يطلعوا عليها. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات. كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف، لهلا يخطيكم والله يكبر بكم. ما تنساوش البنات من ال like ديالكم والكومونتيرات ديالكم الزوينة، والله يسهل على الجميع اللي ناوي شي حاجة زوينة الله يسهل عليه. المهم هنا الكيكه ديال البنات زوقتها غير بالشكلاط، كنت ندير الكراميل. المهم حطيت داك قريعه الشكلاط حتى هي. المهم سمحوا لي شعري البنات ما رديتوش البال النص فيه نطلق. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات. المهم غادي نمشيو نحطوا الطبيله ديالنا وغادي نجلسو مجمعين عليها. صافي وغادي نديرو هكا العشيوه ديالنا. صراحة ما شاركتش معكم البنات العشاء، حيت صافي انا فاش كيجي عندي شي واحد اولا كنمشي شي بلاصة صافي كنتلها، صراحة ما كيبقاش بالي التصوير نهائيا، وما كنعرفش صراحة نصور مع الناس. هادشي اللي كاين. جلسنا كنتعاودو، غنحطو دابا الطبيله ديالنا وبسلامه عليكم، تلاقاو في فيديو.